السلام عليكم، صباح الخير. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن تيك اوف. تيك اوف من الفريزل فيربس ليها معاني كتيره وليها استخدامات كتيره. خلينا نشوف بعض الاستخدامات. اول حاجه مع الطياره، لما اقول تيك اوف يعني تقلع، تطير. الطياره بتطير تيك اوف. مثال: the plane، الطياره took off، اقلعت on time، يبقى الطياره طارت on time في ميعادها. the plane took off on time. تاني حاجة ممكن معناها يخلع أو ينزع ملابسه. يعني أنا هخلع الشيرت بتاعي، أقول I'll take off my shirt. I'll take off my shirt. take off my shirt يعني هخلع القميص بتاعي. الناس تقول عليه أنزع القميص بتاعي. وممكن أقول I'll take my shirt off، يعني أفصل بين الفعل وبين حرف الجر. I'll take my shirt off. أوكي، يبقى معناها التاني هنا إن أنا أنزع ملابسي، أخلع ملابسي. I'll take off my shirt. ثالث حاجة معناها إن هو ينجح بنجاح، يعني بقى نجاح بسرعة وبقى نجاح مفاجئ وبقى منتشر، اسمها take off. يعني أقول إيه؟ his business، البيزنس بتاعه has taken off، انطلق، انتشر بين الناس، بقى منتشر وبقى شعبي وبقى معروف. taken off. his business has taken off. معناها هنا طبعا إنه بقى إيه؟ successful وبقى معروف بين الناس. his business has taken off. واخر حاجه لما اقول I'll take a day of work يعني هاخد اجازه من الشغل. take a day off. take a day off يعني هاخد اجازه من الشغل. I'll take a day of work tomorrow، هاخد اجازه من الشغل بكره. انا عندي 4 استخدامات النهارده لتيك اوف. مع الطياره تقلع، الطياره بتطير take off، the plane took off on time. مع الملابس I'll take off my shirt، هخلع قميصي، او I'll take my shirt off، هخلع قميصي. تالت حاجة his business has taken off، البيزنس بتاعه انتشر وانطلق بسرعة وبطريقة مفاجئة. ورابع حاجة I'm going to take a day of work tomorrow، هاخد اجازة بكرة من الشغل. شكرا جدا.